ما شاء الله ما شاء الله. السلام عليكم، معكم ديغارد ورئيس الجمعية المغربية العالم. الحمد لله كنفخروا بهذه المناسبة الكبيره، هذا الفوز الكبير الحمد لله على اخواننا واشقائنا الامارات. كنا كنتمناو نتلاقاو مع الاخرين لان ما عندنا معاهم حساب، ولكن dommage مشاو بكري، وهذا الشيء كيزيدنا فخر اننا كنفرحوا بهذه المناسبه. وكتشوفوا الكيسان تبارك الله، هذا العام ما كاين غير الكيسان. حكيمي جاب لنا كاس كره ذهبيه، ها الشوبان جابوا كاس العالم في تشيلي، والكاس العرب ان شاء الله جاي دابا، جاي ان شاء الله. وكنقولها لكم، كاس العرب ان شاء الله من 2012 هادو ربحوا، داروا لنا قربله، هما الواعرين. ولكن الحمد لله كما كتشوفونا المغرب ديما قدام، وحنا كنفتخروا بالمغاربه المغربية ديالنا. والحمد لله كنقول جميع المغاربه، الراية المغربية فوق، والوطن المغربي فوق، والملكنا تا هو فوق، والشعب ديما فوق الحمد لله. والتحيه لكل اللي كيتضامن مع الفريق المغربي، وحنا فرحانين ان شاء الله. هذا الكاس راه غندي نهار الاربعاء ان شاء الله، غادي قطر، غندي معايا باش نجيب جوج، غندي واحد ونجيب جوج ان شاء الله. وهذا هو الفريق المغربي، هذا هو حب الوطن. والحمد لله كما كتشوفونا ها انتم ما شاء الله، ديما العلم المغربي كاين، وديما ها هي، وديما ها هما شتيهم، واحد جوج ثلاثه، فينك الجزائر؟ ها واحد جوج ثلاثه، فينك الجزائر؟ هما هادو الحمد لله. كنشكر خواتنا اللي في الوجده، الله يرحم الوالدين اللي ما تسدوش الشراجم، راه غيبدا البكا تما، لان هذه مناسبة كبيره. وديما بشعارنا الله الوطن الملك، وديما اكادير من طنجه للقويره، الصحراء مغربية في صحرائه. وشكرا.